سلام البنات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. في فيديو هذا النهار غادي نوريكم كيفاش ديروا شعركم هكا، كيفاش ديروا هاد لو لوك بوكلي. واخا تكون عندكم شعر ناتورالمون بوكلي ولا شعر سميتو ستريت اولا سامبل. كنتمنى تعجبكم هذا الفيديو، والا بغيتوا تعرفوا كيفاش كندير الشعكوكه هكا تبعوا معايا. اذا دابا انا غسلت شعري بحال غسلو بحال ديما، بحال كديروا ديما. انا كندير زيت الكوك قبل ما كنغسلو، كندير زيت الكوك مزيان، كندير فوق منو شي فوله ولا شي حاجه باش كيشرب ديك الزيت مزيان. زيت الكوك واعر سميتو الشعر بوكلي. وصافي دابا درت له هذه باش هذا دونك نحيدو. ها هو دونك هكا كيكون هو فازك. دونك انا كناخذ هاد لاكريم سميتها دو كور كومباني، ها هي خديتها من كارفور، كدير 29 درهم. كناخذ اون نوازيت هنا في يدينا، كندير له هكا وكنطيطاليوه، كنديروه في الشعر كامل هكا. بالنسبه بغيت نقول لكم بان لا تكستور ديجا تكستور ديال شعري هي ديجا ناتوريل بوكلي تقريبا. لتحت كيكون بوكلي والفوق كيبقى كنخشب، حيت بيان سور كنعرفوا الصباغه ديال ديما والسيشوار داكشي الشعر كيفقد سميتو ديك الطبيعه ديالو. مي سميتو الا كان عندكم الشعر ديجا نتوما الزغبه هابطه بزاف ما كيتبوكلاش، واخا كتغسلوه ما كينشف كيبقى هكا هابط، كاين دي شامبوان سبيسيال بور لي شيفو بوكلي وما ممكن ديروهم. حيت انا فاش درت سميتو واحد شامبوان سبيسيال شيفو بوكلي نشف لي شعري بزاف. هو تبوكلا سي فغي تبوكلا مزيان ايتو مي نشفو لي بزاف. دونك كيفاش جو بونس لي عندكم سميتو الزغبه هذا هابطه يصلح لكم لو شامبوان بوكلي وان ديميلوراتي ابري شامبوان توا بور لي شيفو بوكلي باش كيعطيكم داك لا تكستور بلي الشعر راه مبوكل ناتوريلمون ايتو. مي انا بيسكو ديجا قلت لكم عندي ديجا الشعر سميتو كيتبوكلا بوحدو، دونك كندير شامبوان عادي، كندير واحد الشامبوان فورتيفان بور فورتيفي لي شوفو. من بعد كنجيب عاوتاني ديك لا كريم شوفو بوكلي، هادي عاوتاني كتزيدو كتفرقوا الشعر، كديروا عاوتاني كل واحد كل طرف بوحدو هكا. وكتجيبوا كل خصله هكا بوحدها، كتحاولوا كتلموها هكا بصبعكم هكا باش كياخذ ديك لا تكستور ديال كياخذ ديك لا فورم ديال شيفو بوكلي. كتبقاو هكا كتبعوا بيان سور هذا خصها خاطر بزاف تكونوا مسالين بزاف باش تساليوها.
دونك فوالا من بعد ما كتساليو هاد لي زيطاب هادي بالكريم وتبقاو تبوكلو كل طريف بوحدو بسبعه كون غتخليوه ينشف. انا كنفضل انه نخليه ينشف طبيعي زعما في الهواء ديال الله. مي الا كنتو مزوربين تقدروا تنشفوه بالساشوا، مي انا كنفضل ينشف بوحدو. دونك فوالا احنا نخليه على ما ينشف. نحاول نشوفكم ام باك. دونك كيما شفتوا هذا هو لو ريزولطا اللي كيخرج لي انا كما قلت لكم في الاول، اللي هي التحتاني. ها هو شتي التحتاني كيكون بوكلي مزيان، مي الفوق ما كيبغيش. علاش؟ I don't know. اذا دونك بون ماشي مشكل، كاين حل اخر. دونك كنجيب هاد الكيرلين ايرون، ها هو كناخدو اللي رقيق بزاف. خديتهم بارفيومري بشي 130 درهم، انا متاكده بها تلقاوهم في البارفيومري كاملين. اي اون كومونس. اذا غادي نفرق شعري، باسكو كما قلت لكم تحتاني ديجا بوكلي، دوك ما غاديش نقادو، غادي نصوب الفوقاني. اذا كنفرق من هنا من جهه الودنين، لا بلوتو من جهه الحجبان سوري. كنفرق مزيان الشعر، كنجمعوه، نبدا. المهم هنا في هاد ليطاب هادي اللي عندها شي بيسبس توجدو، هاد كياخد الوقت علاش حيت خصنا ناخدو خصلات رقاق، حيت الا خديناهم غدا مغاديش يجي عندنا داك الفي كورلي اللي حنا باغيين، غادي يجي افي هكا ويفي عادي. وبالنسبه اللي عندهم شعر قصير بحالي هكا لا قصر من شعري، ما غاديش تشدوا الخصله، ما غاديش تزيروها بحال هكا، ما تزيروهاش في سميتو في هاد الكورلين ايضا نو. حنا بغيناها غادي نديروها مرخوفه. غتخليو ليسباس ما بين سميتو ما بين هذا الكرمس. نطلقوا فوالا. هذا هو اللي في الكامبرو، هذا هو اللي في الكامبرو يكون هكا طبيعي، يغسل شعري ندير له هكا ويخرج هكا. مي للاسف مكناش ناخذ اي حاجه بغيناها، وغادي نبقاو هكا، غادي نكملوا هاد لي زيطاب. اذا نخليكم معايا تشوفوني غادي ندير نسبيدي الفيديو باش ما تعيطوش في الراس، ونشوفوا فاش نسالي.
ديجا كنفيه فوليمينو كيعطي الفوليوم بحال هكا بشويه. كما قلت لكم هادو ديال لا فرونش وديال لو اللي كيكون ديال الشعر من الفوق كيعجبني كيبقى هكا مخربق باش كيعطي داك ليفي ناتوريل. وانتم تاكدوا حاجه وحده اخرى فاش تحافظوا على لي بوكل ديالكم باش تنعسوا، كاين واحد الطريقه واحد الجماعه سبيسيال شعر بوكلي. كتجيبوا ستيك عادي كتخطوا شعركم هكا كتقلبوه كامل لقدام بحال هكا. كتجيبوا لاستيك كتجمعوا شعركم هكا وابخي كتفرقوا شعركم هكا كتفرقوا. انا حيت عندي شعر قصير هادو راه كيهبطوا ولكن كترجعوهم للاستيك لداخل. اللاستيك هي مره واحده ماشي جوج مرات على واحد اللي كيسميوها اناناس حيت كتجي بحال اناناسه فوالا هكا. وكتنعسوا بها عادي لا غدليه بالعكس عاد لا غدليه كيخرج كيصدق افيك بلوس دو فوليوم وكيبقى شاد لي بوكل ديالو مزيان حيت بتنعس بها هكا وكيرقد. دونك اي فوالا لو لوك هذاك هكا كيفاش كنبوكل شعري. كنتمنى يكون عجبكم الريزولطات تكون عجبتكم النتيجه. ما تنساوش ديروا سبسكرايب للعشيه الا كنتو عاد جداد وديروا جيم لا فيديو الا عجبتكم وخليو لي في لي كومونتير الاقتراحات ديالكم واش بغيتو تشوفوا في الفيديو الجايين وتهلاو لي فراسكم بزاف. باي.